ثواني، بفتح من هون، بفتح من هون، بفتح من هون. ايوه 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 ايوه، ما راح يقدر يلحقنا، ما راح يقدر يلحقنا. ابعدوا عنه كثير، بلاش يلحقنا. ايوه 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 ايوه، هي الدب يا جماعة، هي الدب، هي الدب يا جماعة. قاعد يحاول يدور خطة علشان يسجننا. اوف، اجى علينا. انزلي سونيك بسرعة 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 يا سونيك، هي الدب، هي الدب باتجاهنا. يا الله، بسرعة يا جماعة، اعملوا لايكات، اعملوا لايكات عشان ما يشوفنا. ايوه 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 ايوه. سلام، كيفكم؟ شو الاخبار؟ معكم ايمن تيوبر، بيسان تيوبر. طبعا يا جماعة شوفوا كيف شكل بيسان عشان ما تستغربوا، اللي ما شاف الفيديو الماضي يروح يشوفه، يروح يشوفه بعد هذا الفيديو. بالحلقة الماضية يا جماعة رحنا على منزل أنثى السنجاب، وبيسان هاجمها الثعلب وخلاها تشرب مشروب سحري وحولها شريرة، عيونها كانوا حمر. طبعا انتهى المفعول، مشان هيك حاليا فقط الكدمات، ضايل بس الكدمات لأنه شكله شخط وجهها. فيلا هسه بدنا يا جماعة اليوم بدنا نروح نحرر سونيك من الأسر. طبعا احنا شايفينه الدب على فكرة، هيو الدب الشرير هون يا جماعة، هيو شايفينه عم بيحرس، شايفه؟ وفي سجن احنا واحنا جايين شفناه. تمام، خلينا نلف من بشوح هناك. لنا، شايفه؟ خلينا نلف من هناك يا بيسان. يلا يلا يا جماعة، سونيك الطيب مسجون داخل السجن، احنا اليوم بدنا نحرره، وانا وبيسان لازم نحرره. تمام، فاعملوا لايكات كثير عشان الدب الشرير يضعف. انتبهي يا بيسان، انتبهي، لازم الدب الشرير يضعف. تمام، عشان نقدر ان شاء الله نحرر سونيك. شوي شوي شوي، استني، طلعوا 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 سونيك، طلعوا يا جماعة. هي سونيك، هي سونيك، شايفينه؟ شايفينه؟ يا حرام مسجون. هي سونيك، شايفين يا جماعة سونيك؟ هيو هيو هيو، لف وجهه. سونيك أنا إجيت أحررك. سونيك، سونيك رح نحررك، احنا رح نحررك يا سونيك، لا تخاف. الدب الشرير قاعد يحرس المكان يا جماعة، لازم ندور خطة يا بيسان. جدا شرير. طبعا يا جماعة أنا مش عارف شو بدي أعمل، بس الكل يعمل لايك، الكل يعمل لايك. بيسان شو الحل؟ أنا برأيي أروح أتفاوض مع الدب مشان أحرر سونيك. طيب. سونيك صديقنا. طيب روحي حاولي، بس انتبهي. انتبهي. أنا راح أحاول معه، أنا راح أعمل كل جهدي، لازم إحنا نحرره. يلا يلا خليكم معنا. ادعوا لبيسان بالتعليقات، بيسان راح تروح تحاول إنها تحرر سونيك. يلا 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 يلا، احكي مع الدب وحاولي إنك تقنعيه. معقول تقدر مرحبا يا جماعة؟ بدنا نحرر سونيك. تقول له بدنا نحرر سونيك. أيمن، سجنها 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 أيمن، سجنها يا جماعة، سجنها يا جماعة، سجنها يا جماعة. الآن سونيك الطيب وبيسان صاروا في السجن، فظل أنا لحالي. لازم يا جماعة إني ألقى خطة وأحررهم. دب، أنا راح أنتقم منك يا دب. الآن كل المتابعين راح يعملوا لايكات وينقذوا بيسان. أنا بفرجيك يا جماعة، أنا ضروري ألقى خطة أحرر سونيك وبيسان. يا رب يا رب يا رب إني أقدر أحررهم. الدب الشرير وراي، الدب الشرير وراي. الدب الشرير وراي. يا الله يا الله يا جماعة، الحمد لله أنه ما مسكني، الحمد لله أنه ما وداني على السجن. شو بدي أعمل أنا مش عارف. ادعوا لي في التعليقات. لازم يا جماعة أحاول أعمل خطة وأحرر بيسان وسونيك. يلا بسم الله. أنا مش عارف إيش اللي قاعد يصير. ثواني، هي الدب، هي الدب، هي الدب يا جماعة، هي الدب. تعال يا دب، تعال. لا والله. تعال يا دب، بدك تسجني صح؟ تعال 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 اسجني، اسجني. بيسان أنا وصلت يا بيسان، أنا مش عارف كيف بدي أفتح الباب. حررنا حررنا. ثواني، بفتح من هون، بفتح من هون، بفتح من هون. ايوه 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 سونيك. فتحت الباب، فتحت الباب بسرعة بسرعة يا سونيك. حررتهم يا جماعة، حررتهم. الدب الدب لحقنا. اهربوا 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 بسرعة بسرعة يا سونيك. سونيك الطيب واخيرا حررتك. سونيك، سونيك الطيب اخيرا حررتك. اخيرا له اكثر من شهر مخطوف يا بيسان. بيسان له اكثر من شهر مخطوف. اخيرا. اكيد الدب الشرير عم يلحقنا، راح يعصب. اكيد ما راح يقدر يلحقنا، ما راح يقدر يلحقنا. ابعدوا عنه كثير بلاش يلحقنا. ايوه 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 ايوه، هي الدب يا جماعة، هي الدب، هي الدب يا جماعة. قاعد يحاول يدور خطه علشان يسجننا. اوف اجى علينا يا جماعة. الدب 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 الشرير، الدب الشرير. اهربوا اهربوا منه، اهربوا. سونيك، سونيك الطيب بسرعة يا سونيك تعال. سونيك الطيب. تخبوا هون، تخبوا هون، تخبوا هون، تخبوا هون عشان ما يشوفنا. انزلي سونيك بسرعة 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 يا سونيك. هي الدب، هي الدب باتجاهنا. يا الله بسرعة يا جماعة، اعملوا لايكات، اعملوا لايكات عشان ما يشوفنا. ايوه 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 ايوه، يا رب ما يشوفنا. بيسان ارمي حجر، ارمي حجر بسرعة، ارمي حجر هناك هناك هناك. ايوه هسه راح يروح هناك يا جماعة لأنه بيسان رمى فكرنا حجر. هناك، فكرنا هناك. ارموا، ايوه خليه يبعد عنا. بعد سمع صوت هناك راح يروح هناك. انتبهوا. انزلي سونيك. انتبه يا سونيك. سونيك. بيسان بيسان يلا خلينا نوقف ونغادر من هذا المكان بسرعة. يلا. هي الدب، هي الدب، هي الدب. استنى استنى، الدب الدب شافنا، الدب شافنا، الدب شافنا يا جماعة. هيو يا جماعة، هي الدب. سونيك الطيب. الدب قاعد يبحث. قرب مني، قرب مني، ارمي حجر، ارمي حجر، ارمي حجر. ايوه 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 ايوه. تمام بيسان، يلا من اهرب اهرب سونيك، اهرب. يلا شوي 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 شوي، بلاش يسمعنا. سونيك يلا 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 سونيك، يلا انتبه يا سونيك، يلا اهرب اهرب. اخيرا حررنا سونيك الطيب. اهرب. اركضوا اركضوا اركضوا. بيسان بيسان تخبي هون ورا الشجرة هاي، تخبوا تخبوا تخبوا. سونيك سونيك تخبى يا سونيك، تخبى تخبى تخبى. لسه قاعد يدور علينا هناك، اكيد ما راح يلقانا. اعملوا لايكات يا جماعة عشان يضعف، يا رب ما يلاقينا. واخيرا حررناك يا سونيك، الحمد لله. شكرا لكم لانقاذي. العفو العفو يا سونيك. okay يا جماعة خلص راح نطلع من هذا المكان، بلاش الدب الشرير يشوفنا ويحطنا بالسجن. يلا سونيك تعال، يلا سونيك، يلا. اعملوا لايكات كثير عشان الدب يضعف. يلا سلام يا جماعة، bye.